السلام عليكم، مرحبا بكم في الفيديو الثالث ديال لا فورماسيون d'étanchéité des terrasses. آه، الى عجبتكم فورماسيون ما تنساوش ديروا جيم لا فيديو، بارطاجيو لي فيديو ودعمونا. الا كاين دي رومارك ولا في الطريقه ديال لي فورماسيون ولا اي حاجه اكتبوها في لي كومونتير. دونك كنا حبسنا في لي تيراس inaccessibles. غادي ندوزو الكلاسيفيكاسيون سولون لي زيليمون بورتور. لي زيليمون بورتور هو ليليمون اللي كيتحط عليه هذاك ليطونشيتي ديال لي تيراس. بون لي تيب دي زيليمون بورتور يقد يكون اون ماسونري دال en béton armé précontrainte ordi etc. ولا en acier ولا en bois. هنايا كاينين دي زيكزامبل élément porteur en béton armé. هذا هو ليليمون بورتور، هو هذا يعني لا دال اللي غادي تهز لينا لي طونشيتي. هادو لي ديفيرون زيليمون دي طونشيتي هما كل اليمون بلو نومبر ديالو ويعني السينيفيكاسيون ديالو، وهادشي كامل غادي نشرحوه في لا دوزيام بارتي ديال لا فورماسيون. لو تيب الثاني هو اليمون بورتور اون اسيي، يعني لا شاربونت، يعني ليطونشيتي كيتحط على لا شاربونت. لا ميم شوز، هو كاين لي سينيفيكاسيون ديال شاك اليمون كاين في هاد لا فوتو وغادي نشرحوا هادشي طبعا. ليليمون الثاني هو اليمون بورتور اون بوا، يعني بالخشب، شاربونت اون بوا. هذا هما لي زيليمون ديال ليطونشيتي، وهذا هو ليليمون بورتور. دونك هذه الكلاسيفيكاسيون الثانيه. شفنا الكلاسيفيكاسيون الاولى سولون يعني لاكسيسيبيليتي، شفنا لا زون كليماتيك اللي قلنا يعني ما كتخدش اون كونسيديراسيون يعني بزاف في ليطونشيتي. مي الكلاسيفيكاسيون الثانيه ديال لاكسيسيبيليتي مهمه، واش التيراس اكسيسيبل و نو، وعاد لو تيب ديال ليليمون بورتور، واش بيطون واش اسي ولا بوا. كلاسيفيكاسيون التاليه هي كلاسيفيكاسيون سولون لوتيليزاسيون، يعني هو لو تيب ديال لوتيليزاسيون ديال هاد التيراس، سواء كان اكسيسيبل ولا ماشي اكسيسيبل ولا اسي ولا بوا. شنو هي كيفاش غادي نستعملو، شنو غادي يكون كاينين؟ يعني طبعا لي تيراس اناكسيسيبل اللي ما كيطلع عليهم حتى شي واحد، ما عندهم حتى شي اوتيليزاسيون. هادي واحد لا فوتو اكزامبل. كاين لي تيراس تكنيك كيكونوا اناكسيسيبل جوست اكسيسيبل جوست بور لي زونتروتيان، يعني كتطلع ليهم غير بور لي زونتروتيان ديال هاد لي زاباري اللي كيكونوا محطوطين في لا تيراس. يعني كاينه بوسيبيليتي ديال انك تطلع ليهم، ولكن ماشي بحال لي تيراس اكسيسيبل. ليكزومبل تالي هو لي تيراس اكسيسيبل او بيتون، يعني كطلع لهم عادي، تيراس عادي اللي كنعرفوه حنا كاملين، اللي كيتنشر فيه، اللي كنجلسوا فيه، كلشي. تيراس اكسيسيبل او فيكول. تيراس يعني هذا تيراس اكسيسيبل مي او فيكول، طبعا غادي يكون حتى لي بيتون طبعا، ولكن كاين اكسيسيبل او بيتون. هذه التراس يعني مختلف طبعا، غادي يكون عندها تراس اللي كيطلعوا عليه غير الناس، هادو غادي يطلعوا عليه، يعني غادي يكون باركينغ بحال باركينغ، ولكن في لا تيراس، ماشي باركينغ في لو سول، ولكن غادي يكون اون دال تيراس غادي يكون كيطيح ليها الشتا، و ميم طون هي باركينغ، ولكن يعني هي دال. لو تيب الخامس جو بونس هي لي جاردان، لي تيراس اللي كنديرو فوق منهم جاردان. هو بحال هاد ليكزامبل هذا بيطون باغ اكزومبل لا دال، وكنديرو لي طونشيتي وكنديرو فوق منه جاردان. كاين جاردان نامبورط كوا. هذا تا هو كل تيب ديال هاد لي تيراس هادو عنده لا ميثود دو طرافاي ديال لي طونشيتي ديالو، يعني مختلفة على الآخر. ندوزو الكلاسيفيكاسيون الرابعة، جو بونس الرابعة كلاسيفيكاسيون سولون لا بونت.
عندنا كل تيراس كيتميز بلا بونط ديالو. عندنا تواتور تيراس نول لا بونط انفيريور à 1%. شوف هنايا كاين دي زيكزامبل في الطابلو. بونط نول 0. type de toiture à pente nulle, non admis en climat de montagne. يعني ما صالحش الكليما دو مونتاني، يعني أدلى، يعني فوق من 900 متر ديال الارتفاع على سطح البحر. وهادو لي تيراس اللي يمكن يكونوا دي زيكزامبل لي تيراس اللي يمكن يكون فيهم لا بونت ايكال ا 0. دونك نشوفوا التيراس الثاني هو تيراس تواتور تيراس بلات. لا بونت entre 1 et 5%. كيتسمى تواتور بلات. هما لي تيراس العاديين ديالنا اللي كنعرفوه اغلبيه كيكونوا ا 5 jusqu'à 5% ديال لا بونت. وكاين لي تواتور تيراس رومبونت، يعني كيكونوا محدرين بزاف، كيتسموا لي تواتور انكليني. هما اللي كيكونوا في مثلا في افران في الاوروب كلشي، يعني لا بونت كتكون قويه بزاف. دونك هادشي اللي كاين في لي تيراس. غادي نعتمدوا على هاد لي كلاسيفيكاسيون باش نعرفوا لو تيب اللي غادي نخدموا به في لا تيراس ديالنا. غادي نشوفوا واش من تيراس ديالنا واش اكسيسيبل ولا نو اكسيسيبل، واش غادي يكون باركينغ، واش غادي يكون اكسيسيبل او بييتون، واش غادي يكون على لي طونشيتي، واش لا دار ديالنا اون بيطون ولا اون ناسي ولا اون بوا. وكنشوفوا لا بونط اللي عندنا، ومن هذا الشيء كن نعرفوا لي طونشيتي بلوز او موان اللي غادي نخدموا بها في هاد لا تيراس. دونك هنا سالينا لي كلاسيفيكاسيون سولون لي كلاسيفيكاسيون ديال التيراس. في الفيديو الجاي غادي نهضروا على لي كومبوزون ديال لي طونشيتي. غادي نهضروا على شاك كومبوزونت. غادي نشرحوها وغادي نهضروا عليها ونعطيو دي زيكزامبل او دي فوتو عليها. دونك من هنا لتما السلام عليكم.